ليتني حجر، ليتني حجر لا أحن إلى أي شيء، فلا أمس يمضي ولا الغد يأتي، ولا حاضر يتقدم أو يتراجع. لا شيء يحدث لي، ليتني حجر قلت يا ليتني حجر ما ليصقلني الماء، أخضر أصفر أوضع في حجرة مثل منحوتة أو تمارين في النحت، أو مادة لاندفاق الضروري من عبث اللا ضروري. يا ليتني حجر كي أحن إلى أي شيء، ليتني